بعد ما نخلص عملية ال modeling في few checks بدنا نعملهم قبل ما نفوت فعليا بال analysis. فأول check حنعمله هو check model من analyze check model. هيدا ال check بيعطينا warning messages في حال كان عنا أغلاط بال modeling، مثل مثلا slab overlap، beams overlap، beams فايتين ببعض، أو مثلا أحيانا ال connection between ال beam وال wall مثلا ما بيكون ظابط 100%، فبيعطينا warning message وبيعطينا ال joint اللي لازم نصلح عليها هيدي المشكلة، بيعطينا ال coordinate لل joint، فبتكون سهلة علينا نلاقي هال joint ونعمل fix. نعمل select all كرمال يعمل checks لكل هالاشياء اللي هو حاططها. okay، من الافضل نشتغل بال modeling على مهلنا كرمال ما يعطينا warning messages، لان احيانا بكون تصليحهم بياخد وقت. فبنشتغل من الاول على مهلنا، كل ما اشتغلنا على مهلنا كل ما قلوا هال warning messages وكان شغلنا ادق. هلا عم يعمل check على كل ال floors، عطانا ال message model has been checked, no warning messages were generated، يعني ما عنا شي اغلاط بالعملية ال modeling.